المعيشه راك تشوف فيها راها غاليه، بطاطا راها ولات تل 14,000 15,000، الدجاج اللي كنا هذاك ما كانش، رانا هذاك تاع congelé ما راهش يدخل دروك، عاود راهم يجيبوا لنا هذاك 38,000 كيلو، صافي كيف كيف راه العيشه راها غاليه خويا. غاليه والخدمه ما كان. والخدمه راك تشوف فيها، رانا غير هذاك ولادنا راهم غير قاعدين. وغير تهضر معايا يقول لك غادي نجي في روحي، غادي نحرق غادي. هذا القزبر راه يدير 8,000. قزبر راه يدير 8,000 اخويا، انا ناكلو غير شويه شوربه راه غلاوها علينا بزاف. شويه طعام ما تعرفش شحال يقام لك. داري كنا نصدقوا نديروا زلافه طعام ياكلها جارك وكل شيء، درك وكلت ولا راك غايه، زلافه تاع الطعام تقام لك 200,000. اي والله يجيب الخير. السلام عليكم. هذا احنا هذا الاسعار هذو الناس المسكين ما يعيش، ما كان لا مراقبه ما كان والو. البطاطا راها 15,000، القزبر هو التالي راه ب 10,000، سمعت؟ المناسبات تاع الجمعه تاع الطعام تاع الكذاش، الانسان اللفت وال courgettes والكروطه غاليين. وين راه هذا المراقبه؟ ما كان والو، سمعت؟ ما ناش عارفين كيفاش هذا المسكين غادي يعيش، سمعت؟ اللي يدير 10 وما يعيش. الشعب راه يطلب. واه اللي يدير الشعب الجزائري راه في غلبه وطلبه، ما كان لا تسموا لا والو. دوروا شوفوا هذا المجتمع الحل. انا واحد راني في ال marché، والله الناس تطلب، ضرب في قش تاع مليون وما عندهاش 1000. ما عندهاش 1000. ما عندهاش 1000. يقول لك خويا سقى عليك تتنخلع، des fois تقيس 3 ملايين 10 ملايين تاع سلعه نصها تمدها غير في سبيل الله، في سبيل الله. normalement حنا رانا ماش نتاجروا، رانا نشرو في الجنه على الشيطان. ما الشعب نضر. انا خاطيني، انا ما ممثل ما والو، انا عندي 3 ايام ما لقيتش دارنا هايم غير برا على الشيطان. خويا نخدموا مراقبين ولا ننقضوا في الشعب ولا ننقضوا ولادنا ولا نسلكوا جداتنا. نوض شوية. Mais impossible impossible. كيما نقولوا تطلق الشعب طلقتوه. بزاف رانا عايشين وحدنا، تحركوا بنا نهضروا وحدنا، وحنا ما نقولوا لا حسبنا الله ونعم الوكيل لا والو. مازال عندنا الامل باش الحياه تعاود تولي في بلاصتها وصاي. فكنا عايشين غايه غير بالببوش الزروديه التشكيل كلشي رانا نشرو بدراهم ما كانش. شغال من تبداها ومن ما تقاس ما غاديروا معايا حوار. انا normalement نعطيكم كاع الريت شكال بزاف بزاف. حنا ولاد الحلال عندنا الباز، باغيين باش ولادنا كي يكبروا ما يضربوناش، بنوكلهم الحلال. راك فاهم؟ الحرام باين والحلال باين، ربي قالها مشي انا. شويه. الوقت اللي رانا فيه دروك راها شريناها ب 12 وباعت البارح كانت ما كايناش، انباعت ب 13، واليوم شريناها ب 12 ولا نبيعوا فيها ب 14. فيها الرقيقه وفيها المطردقه وفيها كل شيء. رانا دايرينها على خاطر الخضره. الخضره الكروطه كانت تدير 7000 6000 5000، ولينا اليوم رانا نشروها ب 9000، والبيع نتاعها راها ب 12,000 خاطر فيها ال deuxième من تحت في الصندوق. واللفت ولا يدير 10,000 12,000، كنا نشروه ب 7000 8000. والطوماطيس كانت تدير 4000 3000 ونص، اليوم راها تدير 4000 5000 بال gros. الفلفله كنا نشروها ب 5000 ونص و 6000 و 7000، اليوم راها تدير 10,000، وكاين الفلفله اللي تدير 12,000 13، وكاين تاع 20 وكاين تاع 25 وكاين تاع 23، تاع 23 بال gros و21 و20، وهنا راها دير 25 و24، وكاين تاع 16 راها دير 18 20. الكابويه راها دير 14,000 15,000، البارح دارتها. البرانيه كانت دير 5000 و4000، اليوم راها دير 7000 8000 وراها دير 6000. الشوفلار 14,000 15,000، الكرم 12,000 13,000 14,000. السلعة في الأسواق الكبار السلعة راها قليلة والزبون بزاف. اما كي تكون السلعة قليلة والزبون بزاف السلعة تطلع، ومين تطلع تولي هنا عند المواطن تولي شوية غالية عليه. هو ما راش داري باللي السلعة قليلة وراها تدخل، ومن تدخل كل وحدة وسومتها. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، انا غادي نهضروا على الاسعار ياك. الاسعار عندنا هنا كل شيء طالع. البطاطا دي عندنا 15,000، نهضر على تموشت ها واه راه 15,000 و des fois ما نلقوهاش. التحيه راه في بلاصتها. كاع الاسعار. هو كاع. تحية ما راه في بلاصتها، كاع كل شيء راه غالي. المشكل انا المسكين ما راهش قاد يعيش. الرقابة هذوك. المسكين راه مغلوب، اللي عنده البز راه ياكل غير الخبز. الرقابه، كل واحد يبيع كيف. واه، اللي عنده البز راه ياكل غير الخبز، ما راه يلحق على تحيه. الرقابة ما كاش باش. هذه هي. الاسعار راها غاليه. درك راها la mafia كيما نقولوا، اللي يبيعوا اللي منا هما اللي راهم يغلوا الاسعار، ماشي الدولة راها تغلي الاسعار. ويليق ال suivi، حاجة يشروها ب 10 mille يبيعوها ب 30 mille. la preuve، البطاطا هاي 15 mille كانوا دايرينها في la chambre froide، داسينها ولا جبدوها باش يبيعوها ب 15 mille. هي السومه تاعها ماشي 15 mille، السومه تاعها 5 mille، باتوا لي 5 mille. هي السردينه، انا الصباح شريتها 20 mille كيلو. سردينه اللي كانت دير 180 الف، 200 mille، والله لا 20 mille، 30 mille يعرضوا لك عليها. يليق الدولة شا دير ال suivi لهادو اللي راهم يشروا ويبيعوا. هادو هما اللي راهم يغلوا الاسعار، la mafia اللي راه يشري ويبيع. حاجة يشريها ب 10 mille يبيعها ب 50,000. القضية تاع الدجاج. والدجاج ثانيك، الدجاج. كان الدجاج تاع بريزيل، الدجاج ولا شويه. واه، اهدر، تكلم. هدر هدر. هدر هدر. قول له. روح. كيما كان الدجاج تاع كان موجود الدجاج تاع البريزيل، الدجاج هذا تاعنا كان مولي شوية في السومه. كي قطعوا هذا الدجاج تاع البريزيل ما ولاش، ها هو عاود طلع 50,000، 51,000. هنا تعرف باللي كاين عصابة راها تخدم في هذه الخدمه، profiter، وراها دايرة كي قال لك اليد اليد مع الدوله، ما بغاتش تعاون الشعب المسكين باش ياكل. كاين اللي قد يشري بصح كاين اللي ما يقدش. كاين هنايا، ها هما هنايا، ها هو كيوسك هنايا، والله العظيم من 7 تاع الصباح هو داير la chaîne حتى 11 باش يدي دجاجه ولا زوج دجاج. وداير عندك وين دايرين هذا الكيوسك هنايا، الناس واقفة في الطريق، نساء، الخطا، الطياحه، نساء مع رجال. والشعب دلوه من الصباح هو normalement. يقول له بلع ال rideau، الشعب يبان له كي النمله. هي لا قادر الشعبي، le principe تاع الشعبي، الشعبي هو كل شيء قادره. الشخصية تاع الشعبي دوك يبان له يحسب راه يطلب عليه بلع بلع ال rideau، قال له لا. الدولة علاش جابت هذا الدجاج تاع البريزيل؟ هي شوف. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأسعار راها على متناول الجميع. كاين بطاطا راها دير 13 mille، كيما الكروطه راها دير 13 mille، اللفت 15 mille، كابويا 20 mille، ال betterave تانيك 10 mille، الخيار تانيك راه 13 mille، اللوبيا 25 mille، الطوماطيس 7000، الفنفله تانيك راها دير 15 mille، البصله 7000، تانيك كاين كسمو الدنجال تانيك راه 13 mille. الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا بما تقدموا به الإخوة بخصوص مبلغ تاع الدجاج هذا اللي راه ينباع، هذه الأسعار، هذه الأسعار اللي دارتها الدولة هذه في متناول الجميع، يعني 29,000 يقد المواطن يشريها مهما كون يخدم ولا ما يخدمش ولا يطيح وينوض ويشريها. بصح السعر تاع 48,000 ونص، 50,000 بزاف، 50 mille، يعني فرق بين 50,000 و 29,000 راه تقريبا 20,000، وهذيك 20,000 المواطن قد يشري بها حاجة. هنايا لازم الدولة دير مراقبة لهادو صحاب، مراقبة هادو اللي عندهم اللي راهم يربوا الدواجن واللي عندهم هذا، ويقول لك الدولة راه تبيع لنا يعني العلف غالي. العلف ما راهش تبيع علف. والبطاطا، كيما البطاطا دوك راها 13 mille، 13، 15 mille، 15,000، 15,000 شكون يشريها؟ تما كاع الموظف اللي يخدم عند الدولة ويتقاضى 1000 دينار، يعني بمعنى يتقاضى 1000 دينار في النهار، ما يقدرش يشري 2 كيلو بطاطا. يشري 2 كيلو بطاطا تبقى له 70,000، 70,000 شحال؟ مسكين عندها خمسة تاع البز ولا البطاطا. حنا ملي نطلبوا من الدولة باش دير مراقبة اجمالية لهذا كسموه. واللي يغلط يخلص كيما واللي يغلط الحليب. يخلص. كيما حاربوا صحاب الحليب، 25 دينار ماشي 30 دينار. وبالنسبة هذوك اللي يديروا المراقبه. المراقبة على المحلات التجارية، يعني ما تكونش عندهم عاطفة. ما تقوليش انا هذا ولد خالتي ولا هذه بنت خالتي ولا هذا ولد عمي، ولا نضرب له التليفون ونقول له روح بلع راه جاية مراقبة. هذه ما كاش، يعني نديروا مراقبة ضد مراقبة، يعني contrôle contre contrôle، يعني مراقبة خاطر ولي ويديروا ناس مخلصين، ماشي غادي غدوه كي يجي هكا يدير مراقبة. انا عندي محل نجي تلقاني غلط فوتني للعدالة، دير لي محضر اثبات وفوتني للعدالة. Conclusion كاع كل شيء، هذه ال conclusion اللي قد الدولة دير المراقبة لهادو اللي راهم يبيعوا. انا نعقل كنت صغير غير في ال marché، تروح عند اللي يبيع ال marché يدير لك prix d'achat prix de vente، هو يكتب لك يدير لك l'ardoise، يكتب لك prix d'achat شحال شرا ويكتب لك prix de vente باش ال contrôle تاع التجارة كي يجي يعرف والشعبي يعرف شحال شرا وشحال راه رابح. هنا والو، هنا c'est l'anarchie، راه l'anarchie، يبيع كي يبغي ويدير كيما يبغي وتخلطت وصايره l'anarchie، راه مخبله. يليق un contrôle، البلاد تتعاون، وهادو شيء يليق باش كيما كانوا بكري. غلط يخلص. ال procès خرب له في جيبه. نطلبوا ان شاء الله من الدولة تزيد ان شاء الله تحارب هاد العصابات هذه اللي راها هذا الفساد تاع اللي راه في الاسعار، اللحم الى اخره. والسلام عليكم.